تعرف إن الشخير من أهم أعراض اختناق التنفس أثناء النوم، وإن المرض ده لو متعالجش ممكن يؤدي لمضاعفات خطيرة تأثر على صحتك الجسدية والنفسية. طب ليه تسكت على نفسك وإنت عندك الحل؟ في مراكز نيوروميد هتقدر تعرف أسباب المشكلة وتعالجها عن طريق دراسة النوم، واللي بيتم فيها عمل اختبارات التنفس أثناء النوم ورسم المخ والقلب على إيد أفضل الأطباء وبأحدث الأجهزة. والكشف المبكر في حالتك هيساعدك أكتر في العلاج. صحتك مهمة، ما تكسلش وزور مراكز نيوروميد، خبراء طب النوم في مصر.